بسم الله. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، أمين سيدنا يا عظيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. شيء يعني خاص بكم، ما يدر شيء قدامه في السماوات والأرض، ما مش من الكل يعني، سواء كان أرواح وإلا جمادات وإلا تخيلات، كله يعلم ربي. شو تخيل أنت؟ شو تخيل؟ الله لا تخيلك لا يطاله، وكلامك عن الله دليل جهلك بالله. لذلك وما قدر الله حق قدره. افهم شوية القرآن لعلك تنجو يا إنسان ويا جان. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير، عليم وقدير. وكان عجبك هذا، أنت ببالك ما يقدرش عليك، يعني أنا كان يقدر عليك رام بكري قضى عليك في الملك متاعك يا فرعون، ويا هامان، ويا الكلب قارون، ويا الكلاب الكل. واحنا عندنا طب نعرفوكم طبيعتكم في تاريخكم، كل ما ينزع كلب يخلقه أسد، لا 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 أنا غلط، ذئب منا مكشف على أنيابه الخبيثة، ونهار كل يلوش في قاش هيك مغفلين من خلق الله اللي في الغابة، ولا في الطرقات ولا في وقت البر ولا في العتمة وغيره وغيره. أحنا نعرف تاريخكم مظلم لأنكم ظالمون وأنتم لا تعلمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.